السلام عليكم الشباب، نتمنى تكونوا بخير. بالنسبة لهذا الفيديو هذا، غادي ان شاء الله نحاولوا نكملوا فيه الاخر partie عندنا في l'amortissement، اللي هي la comptabilisation des amortissements. كنا في les lives الاولى اللي درنا، خدمنا فيهم على le mode constant مع le mode dégressif. خدمنا التمارين اللي عندنا، ومازال عندنا التمارين الاخرين اللي كاينين في série 1 مع série 2 مع série 3، صافي. ولكن خاص قبل ما ندوزو لهاد السيريات هادو اللي باقيين، خصنا نهضروا على la comptabilisation des amortissements، يعني كيفاش كندير نخدم l'amortissement في ال journal. صافي، عندنا جوج ديال les parties خصنا نردو لهم البال، خصنا نفهموهم مزيان لانه كيتحطوا لينا. كاين عندي comptabilité de l'annuité ولا la comptabilité ديال ال dotation، وعندي la comptabilité de la cession. La comptabilité de la cession، يعني هذيك l'immobilisation اللي كدار عليها l'amortissement، غادي يجي واحد الوقيته اللي غادي نبيع فيه، غادي نبيعها. صافي، كيفاش كندير l'écriture ديالها في ال journal؟ نتمنى تكونوا فهمتوني مزيان. غير هو في هذه الحالة هذه عندي زعما في ال comptabilité de la cession عندي جوج حالات، كاين الحالة الاولى والحالة الثانيه. غادي نوصلوهم ونشرحوهم لكم مزيان. دابا غادي نبداو بال comptabilité de l'annuité. صافي، بالنسبة l'écriture كيفاش كتكون؟ بسيطه، ما صعيباش. صافي، ما صعيباش. اول حاجة في ال débit كنحطو، اولا قبل، سمحوا لي، غادي نشوفو فيه بعدا les immobilisations اللي غادي نهضروا عليهم. عندنا les immobilisations en non valeur اللي كيبداو ب les frais، اللي غادي تلقاوهم في 21، وعندنا l'immobilisation incorporelle اللي هما كيبداو ب 22، وعندنا l'immobilisation incorporelle، تقريبا عندنا غير ال brevet اللي كاين اللي كيدير عليه l'amortissement، وعندنا les immobilisations corporelles بحال ال matériel outillage، بحال المهم l'installation technique، matériel outillage بصفة عامه، matériel de transport، matériel informatique، mobilier de bureau، كاع هادو كيدخلوا في ال corporel. انا نوريه لكم في ال plan comptable باش تفهموني مزيان. ها هما، حيت كنهضروا على l'immobilisation en non valeur، يعني كنهضروا على هاد les frais اللي عندنا هنايا، وحيت كنهضروا على les immobilisations incorporelles، كنهضروا بالضبط على ال brevet، لان le fonds commercial هذا غادي نهضروا عليه من بعد ان شاء الله، هو ال terrain مع ال construction. اما اللي كيدير عليهم l'amortissement، قلنا l'installation technique، matériel outillage، يعني هاد les comptes هادو مع matériel de transport، مع mobilier de bureau، مع matériel de bureau، مع matériel informatique. Donc هادو هما اللي عندنا هنايا. هنايا حيت كنهضروا على l'enregistrement ديالهم في ال journal، كيفاش كيكون؟ هو كنبداو بهاد DEA. شنو المعنى ديالهم؟ هو ال dotation d'exploitation aux amortissements ديال des immobilisations. انا ندير des immobilisations هنايا، des immobilisations هنايا. صافي، des immobilisations en non valeur ولا des immobilisations ماشي en non valeur، oui، des immobilisations en non valeur. ماشي لون مختلف باش يجيو باينين. هيا des immobilisations en non valeur. صافي، des immobilisations en non valeur، هنايا كنهضروا بصفة عامه. صافي، كنحاول زعما نعطيو لكم بثلاثه incorporelles. نتوما في التمارين حيت تكون كتخدموا، راه ممكن تلقاو غير واحد، ممكن تلقاوهم بجوج، ممكن تلقاو ثلاثه، على حساب كل تمرين. صافي، مزيان. بالنسبة لل DEA كاينين في 619، باش نسهلوا على راسنا الخدمه، كاينين في 619. هي 619، 619. بالنسبة لهنايا non valeur، هنايا رقم عندي 1، donc 1 هنايا، الاخر 2 والاخر 3. هادو في الجهة ديال ال débit شنو كنحط؟ صافي، في الجهة ديال ال débit شنو كنحط؟ بالنسبة للجهة ديال الكريدي كنحط ما يسمى l'amortissement، l'amortissement ديال هذيك l'immobilisation اللي انا خدام عليها، l'amortissement de مثلا de matériel de transport. هادو بالضبط عندنا في 28. صافي، 28. ها نتوما نوريها لكم دابا هاد les amortissements، ها هو كاتبه هنا l'amortissement des immobilisations. Soit l'amortissement ديال en non-valeur، ديال les frais préliminaires، المهم كاملين راه كاينين هنايا. مثلا ديال matériel outillage ها هي، matériel de transport ها هي هنايا. يعني على حساب ال compte اللي نتايا عندك في التمرين ديالك. غنشوفوا المثال باش نزيدو نفهموه مزيان. وهنايا كنحطوا القيمة ديال ديك l'annuité ولا القيمة ديال داك ال dotation، حيت كنقول l'annuité راه هي ال dotation. غير بالنسبة لهنايا خصنا نتفقوا على واحد الحاجه، على حسب كل prof، لان اغلب الاساتذة كيخدموا بهذه الطريقة هذه، انهم كيديروا DEA، des immobilisations en non-valeur، ولكن كاينين اساتذة اخرين اللي كيستعملوا ال compte يعني اللي خدامين عليه. انا نزيد نفهم لكم مزيان الشباب. غادي نمشي 619. 619 هما هادو، هما كاينين في هاد البلاصة هادي. مثلا كان عندي انا في التمرين مثلا ال brevet مثلا، كاين اساتذة اللي كيستعملوا هاد ال compte هذا 61 922، وكاينين اللي كيقول لك ال brevet داخل في incorporel، donc كيستعمل هاد ال compte هذا. يعني انت كتشوف على حسب الاستاذ ديالك، صافي. Mais الاغلبية كيستعملوا هاد القضية هادي، صافي، الاغلبية كيستعملوا هاد القضيه. حاجة اخرى بالنسبة l'amortissement، l'amortissement ضروري دير ال compte اللي انت خدام عليه. يعني الا كانت عندك مثلا ديال les frais de constitution خصك تكتب هذا، صافي. كان عندك مثلا matériel outillage خصك تحاول تكتب هذا، فرا matériel هو هذا تكتبو. مثلا matériel de transport تكتب هذا، صافي. نتمنى تكونوا فهمتوني. وبالنسبة لهنايا كنحطوا ال dotation ولا كنحطوا la somme ديال ال dotation. علاش قلت la somme ديال ال dotation؟ لان كاينين مثلا شي مرات غادي يكون عندك، نعطيكم مثال، كاين مثلا شي مرات تلقى عندك في شي تمرين les frais préliminaires، ال brevet، وتلقى عندك matériel de transport، وتلقى مثلا عندك matériel informatique. في هذه الحالة هذه هنا غادي نحطوهم ثلاثه، ياك؟ يعني غادي نحطو هذا ديال les frais préliminaires وهذا ديال ال brevet، وبالنسبة لل corporel شنو غادي نحطو؟ راه غادي نحطو فيه ديال ال matériel de transport وال matériel informatique. يعني داكشي باش قلت لكم هنايا la somme ديال dotation. وفي الاخير خصو يكون l'équilibre، لان هنايا غادي يكون عندك جوج، غادي تجمعهم بجوج، هي ديك la somme ديال. نتمنى تكونوا فهمتوني، صافي. وضروري يكون l'équilibre بين ال débit وال crédit. غادي نحاول نخدموا هذا المثال هذا باش هكذا تزيدوا تفهموا مزيان. نقرا عليكم التمرين لهاد l'exemple حيت ندير هنايا في سميتو. انتوما شوف، قال لنا واحد l'entreprise شرات في la date ديال 2/1/2021، داكشي باش درت لنا la date d'entrée، une machine pour واحد ال montant ديال 180، يعني la valeur d'entrée ولا la valeur d'origine هو 180,000 درهم. بالنسبة قال لك amortissable على 5 سنين، يعني n كتساوي 5 سنين. وهاد l'entreprise pratique le mode linéaire اللي هو le mode constant، صافي. اول حاجة غادي ندير هنا ولا السؤال اللي كان عطاني، قال لي calculer et enregistrer au journal de l'entreprise la dotation de l'exercice ديال 2021. هنا حطيت هاد l'annuité هذا. الا مازال كتفكروا معايا في التمرين اللي درنا قبل، كنا هضرنا على l'annuité. كاينين عندنا جوج ديال القواعد الشباب، وعافاكم ضروري تكون تفرجتي اللايفات اللي قبل عاد جاي كتفرج لهاد الفيديو هذا. يعني ما تبقاش مثلا تخلي شي live ولا تقول هذا ما كاينلاش، لا، داكشي راه غادي متسلسل. يعني راه الا ما فهمتيش شي حاجة هنايا راه déjà خدمنا عليها قبل. هاد l'annuité هادي كاينين جوج ديال القواعد كنا هضرنا عليها. قلنا الا كانت تشرات في جونفي عندك قاعدة وحده كتستعملها اللي هي la valeur d'entrée fois le taux. هادشي كنهضر على le mode linéaire ولا le mode constant. اما الا كنا شريناها في وسط العام، au cours de l'exercice، تما كنستعمل القاعدة الاخرى ديال la valeur d'entrée fois le taux fois M على 1200، صافي. نتمنى تكونوا فهمتوني. هادي راه هضرنا عليها الشباب في les lives اللي قبل، شرحناها مزيان. Donc بالنسبة لهنايا القيمة ديال هادي la valeur d'entrée هو 180 fois le taux، بالنسبة le taux هنايا 20 fois M. بالنسبة ل M هنا ما غاديش نديروها، علاش؟ لان تشرات في janvier. Donc غادي نديرو غير، سمحوا لي، هانتوما نديرو هادي نيت ال pourcentage، صافي. بالنسبة ل 180 fois 20 شحال تجي؟ 80، 180 fois 20 غتجينا 36,000 درهم. Donc هادي هي ال dotation ولا هادي هي l'annuité، صافي. نتمنى تكونوا فهمتوني في هاد القضية. بالنسبة لهنايا غادي خصنا دابا، حيت كنبغي نحط هنا، كنحط ضروري 31/12، صافي. Donc 31/12، العام اللي خدام عليه هو 2021، donc غندير هنا 21، صافي، حيت في الاخر ديال العام فين كندير هاد dotation de l'exercice ولا هاد l'écriture ديال l'annuité. مزيان، كما قلنا قبل اننا غادي نديرو هنا DEA، des immobilisations. انا علاش خدام؟ خدام على la machine. وبالنسبه la machine، واش corporelle ولا incorporelle ولا non-valeur؟ راه la machine كتدخل في ال compte ديال matériel outillage. Matériel outillage كاين في 23 33، يعني كينتمي ل 23، كينتمي لل catégorie ديال corporel. كنسمعوا بال خصكم تعرفوا هذه القضيه هذه. عندنا ثلاثه في ال max، يعني اللي كيكونوا ان كنمشيو على حساب ديك ال catégorie، واش en non-valeur ولا corporel ولا incorporel، صافي. 3 ديال les catégories اللي عندنا في les immobilisations: en non-valeur اللي هما 21، incorporel اللي هما 22، و corporel اللي هو 23. كاين اللي غايقول لي لا، راه كاينين اربعه، لان كاين عندنا حتى les immobilisations financières. انا متفق معاك، ولكن هنا كنهضروا على l'amortissement، يعني كنهضروا غير على هاد الثلاثه هادو، صافي. داكشي باش هضرنا غير على الثلاثه. اما les immobilisations financières غنهضروا عليهم ان شاء الله في ال partie ديال ال provisions بوحدهم هادوك، صافي. الشباب، نتمنى تكونوا فهمتوني في هذه القضيه هذه. غادي خصكم تفرقوا بيناتهم، صافي. كنفرقوا بيناتهم غير بهاد الارقام هادو. Donc في هذه الحاله هذه كنهضروا على la machine. La machine شي حاجه اللي كنقيسوها باليد ديالنا، donc راه كتدخل في شي حاجه اللي هي corporelle، صافي. La machine راه ال compte اللي كنستعملو هو 23 23 32، سمحوا لي، 23 32، matériel et outillage، matériel et outillage. Donc هنا غادي ندير incorporel، corporel، سمحوا لي، صافي الشباب، ها هي corporel. نتمنى الامور تكون واضحه. Donc بالنسبه لهنايا قلنا 619، ياك؟ وكنزيد corporel 3، نساليس. بالنسبه للجهه ديال الكريدي كندير l'amortissement ديال داك ال compte اللي انا خدام عليه. L'amortissement، انا نجيب لكم ال compte دابا. شنو قلنا؟ قلنا matériel outillage، ياك؟ غنجيو لهنايا، هانتوما شوفوا هاد البلاصه هادي، هاو de matériel outillage. Donc هنايا نتوما راه عندكم ال compte، يعني غتكتبوه كامل. ال compte هو 28، دائما كنبداو ب 28 في l'amortissement. بالنسبه لل provision كتكون عندنا 29، صافي. ان شاء الله غادي نوصلو ليها، نبقاو نستعملوها عاوتاني هما. وبالنسبه لهنا كنحطو غير ال montant ديال داك l'annuité اللي اتفقنا عليه، اللي لقيناه في الحساب. وبالنسبه لهنايا كندير libellé dotation هنا خدام على 2021. نتمنى تكونوا فهمتوني في هادشي اللي درنا. كنت صراحه باغي نجمع كلشي، يعني ندير هاد ال partie هادي وندير هاد ال partie، ولكن بان لي الفيديو دابا وصل تقريبا 13 دقيقه ونص. Donc الا مشيت بغيت نخدم هاد الاخرين هادو، حتى الاخرين راهم كاينين عندي، صافي. ما غاديش نخدمهم دابا، غادي زعما نديرو فيديو اخر ان شاء الله، باش هكذا هاد ال partie بوحدها تكون فيديو وال partie الاخرى تكون فيديو اخر، صافي. حاجه اخرى هو هاد l'annuité هادي، مازال ان شاء الله غادي نشوفو ال série اللي كنت بارطاجيت معكم، série واحد اللي هي هادي. هانتوما كاين هاد les tableaux هادو باش تمشيو تخدموهم، صافي. هاد الطابلو هذا اللي عاطيكم هنا وهذا، هادو راه عندهم علاقه بهاد الفيديو، بهاد زعما هادشي اللي شرحت في هاد الفيديو هذا. يعني عندك التمرين واحد مع التمرين الثاني، خاصك تمشي تخدمو مزيان، باش ان شاء الله في الحصه الجايه اللي غادي نديرو فيها ال live غادي نحاول نخدم معكم هاد التمارين بجوج، تمرين واحد مع جوج، صافي. وبالنسبه للتمرين ثلاثة عنده علاقه بال cession اللي غادي يكون في الفيديو الاخر. يلا الشباب، تهلاو، نشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله.